لا فعلا هذا المنزل انا كارياه والمدة قديمه، يعني 60 عام وحنا ساكنين. انا كأم انا تزاديت تما، يعني تزاديت في هذاك المحل. ساكنة في واحد السكن في المدينة القديمه. كنت عايشه كيف كاع الناس، عايشه مع وليداتي تيقراو تيديروا. وقعوا لي شي مشاكل، وقعوا لي هذا. بنت مول الدار استغلت الظرف ديال المرض ديالي، واستغلت الظرف لانني كنت نعاني من حاله اكتئاب، ووقعوا لي مشاكل بزاف. وهذا كنت ما عند الام ديالي تنتشافى، مرة عند امي، مرة عند اختي. استغلت هاد بنت مول الدار، هي غير بنت مول الدار ماشي تا دارها. استغلت الظرف ودخلت لي لداري، هزت لي حوايجي، هزت ادوات ولادي، هزت لي كل شيء حيداتو، خلات لي الدار ما فيها والو. انا ملي جيت سمعت الخبر، جيت بغيت نحل الباب ما تحلش لي الباب. سيري ديري شكاية لوكيل الملك مستعجله. مشيت كيف كاع الناس، مشيت لعين السبع درت شكاية.